اتصلت مرتي في وضع خيانة زوجيه، والدليل على هادشي عندي فيديو وثيق ما اقول. واحد مرتي انا مجوج بها دابا جي 4 سنين من 2014. انا كنخدم في الطاكسي، كنمشي من 6 العشية نجي من 6 العشية حتى 6 الصباح، ما كنمشي كنخدم على ولادي، عندي منها جوج وليدات. في اخر المطاف كان بيني وبينها واحد الحب وعلاقة غراميه بحال اي راجل ومرتو، فهمتي. في الاخر كنت بارك انا وياها في عند امها، كايرين معاها appartement قاسمينها. قلت ضيق والولاد ديالها، قلت لها اجي نمشيو نجلسوا عند دار الوالد، ها هي نصلحوها ونجلسوا فيها. قالت لك لا، دار باك اللي ما نجلسوش فيها مكرفصه وداكشي، لا ما نجلسوش فيها، كري ليا. قلت لها ودي غنكري لك دابا المسائل. قالت لي لا كري، شوف دابا غادي نولد، كانت هي حامله، قالت لي انا غنولد وداكشي اللي خصك تكري ليا واحد l'appartement فين نسكن فيها. بقيت كنقلب، واحد الخطرة تلاقيت مع واحد السيدة نيت في جميلة 5 كتبيع وتشري في هاد المواد، هادشي ديال التلفازات وهادشي. شريت من عندها تلفازه، كنسمعتها كتبغي تكري واحد l'appartement في ال deuxième مفرشه. قلت لها واخا الله يرحم الوالدين، نيت انا بغيت نكريها من عندك، الدنيا هانيه، رانا والمراة عندي سكنوا رانا tranquille. وافقت، عطيتها مليون تسبيق، 3000 درهم للشهر. ما علينا، مشينا من شهر 4 كريتها مع السيده، شهر 5 ولدت المراة عندي، دوزنا العقيقة، راه التصاور راكم كلشي كاين. دوزت انا ومرتي فرحان، ولدت واحد الوليد تبارك الله ما كاين ما نقول لك، فرحان به. الشكوك ديالي ولات كتحوم على المراة ديالي، كتخرج بزاف. خاطره حصلتها هي وامها وواحد السيد في القهوة في شارع القدس، ما قالت لي لا خارجه لا والو، حصلتهم باركين تما في القهوة هي وامها وواحد السيد. طرحت السؤال على امها، قلت لها داك السيد زعما فين كتعرفي؟ قالت لي لا راه خدام معنا في اذاعة. قلت لها ياك؟ قالت لي اه خدام معنا في اذاعة. صافي، شحال راك عارفه الطاكسي ما كتبقى غير الدور، وليت كندور ديما كنحاول من جهة القهاوي كنطلع. وليت في ديك القهوة نيت حصلتها مع واحد صاحبه خوها باركه معاهم في الدار، حتى هي سميتها نورا، باركه معاهم في الدار. لقيتها باركه مع هي وياه عاوتاني. او قلت لها دابا كيفاش؟ وانا ما عرفتي مرتك صعيب باش نشك فيها، ولكن ملي شو دار واحد الحركة وانا غير ديسار سميتو غير دار لها هكا واحد الحركة، زعما عرفت كاين شي حاجة تما ماشي هذه. صافي وشكيت فيهم، دخلني الشك 100%. وانا درت لها واحد logiciel في التليفون تاعها، تطبيق سميتو Track View. Track View واحد logiciel كتسمى بحال التجسس، تقدر تجسس به على اي هاتف. التليفون ديال مرتي هذاك انا حر فيه، درت فيه التطبيق عندي بال Gmail تاعي باش كندخل ليه الوقت اللي كنبغي نشوفها فين كاينه ولا مع من كتهضر ولا اش كتقول. كندير داك التطبيق وكتخدم ليا، كنعرفها الوقت فين كاينه. واحد النهارات كتباركه هي وامها في القهوة نيت، باركه هي امها وهذاك السيد اللي حصلتها معاه ومعاهم واحد اخر، هما اربعة. وبلا ما راه ما كتاكل في واحد la glace وطاع عليها la vanille هنا في la glace هنا في لابسه الخضر pistache. ما علينا، كنسمعها كتقول بالحرف الواحد: شوف راه نهار السبت مع 9:30 راه غادي تجي عندي، راه راجلي غيكون راه في الخدمة وهادشي، جا عندي مع ديك 9:30 10 راه نكون انا وياك. كنقول لها غنصاوب l'interphone هادي في الدار هادي اللي كاريني مفرشه. ما علينا، مع ديك سميتو حطيت انايا ملي عرفت المعلومة حطيت التليفون، درت التليفون في الزاوية ديال البيت في les coins، عرفتي الكوانات ديال الصالون، كاين تما الصالون عنده coin وفيه واحد الباب بحال هكا كيتحل. جيت حتى للباب هزيتو، خشيت التليفون هكا حطيته التليفون، درت فيه ال logiciel ديال Track View. Track View كيولي بحال شي كاميرا كتحكم فيها الوقت اللي كتبغي، الوقت اللي كتبغي عاد باش كتخدمو. ودرتو حتى في الزاوية الاخرى ديال الصالون، ودرت واحد en face مع بيت النعاس وواحد في بيت النعاس. اربعة ديال التليفونات، جوج درتهم في الصالون، كل واحد فين حطيته باش نشوف. قال لك في سيدنا في واحد الايه قال ابراهيم الله سبحانه وتعالى: قال الم تؤمن يا ابراهيم؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. باش تعرفوا ونيت راه ديال المراة تاعك ماشي صاحبتك، خاصك تعرف اش كتسوى، راه دي عشرة تاعك، راه عندي معاه جوج ولاد. صافي، جات بعد ديك 9:30 وليت كندور غير تما، وليت نشعل نوبه نوبه، كنشعل في الكاميرا، كيبان لي ما كاين حتى شي حاجة في الصالون، ما كاين حتى شي حاجه. واحد اللحظة كنلقاهم راهم باركين في الصالون بجوجهم داوين. هادي ما كتشوكيت، ما بقيت عرفت اش ندير. شديت في راسي كنقول ميمتي واش هادي هي مرتي اللي كنت كنتيق فيها؟ بقيت عارف ما نقول. صافي دخت شويه، وليت كان بوحدي كنقول واش انا دوك الدراري دابا وداك الدري تزاد واش ولدي؟ لا ماشي ولدي. صافي دخت، بقيت غير كندور بحال شي مسطي بكل صراحة. شوية وانا نهز التليفون عيطت لها، قلت لها انتيا ما مزياناش الفاعلة تاعك. دخلوا في داكشي اللي شفت في الفيديو 5 دقائق فيه ولا ما كاملاش كاع، ما بقيتش قد حملت نشوف داكشي، فهمتي؟ صافي واحد شوف قال لي شمتك، قال لي عرفتك، اش غتمشي تقتلها؟ ما يمكنش، كاين القانون في البلاد، ويثبت الله الذين امنوا، راه ما باش يثبتك الله راه ماشي ساهل، فهمتي؟ غتقتلها غتمشي للحبس، صافي باينة، وهي غدير اللي بغات، ما علينا. صافي عيطت ليها، جيت لقيتها مشات من الدار، جلست بحال بوحدي كنتخبط. غد ليه عيطت لباها، قلت ليه شوف بنتك اش كدير اش كدير، قال لي هذه بنتي، قلت لها بنتي، قالت اش كتقول؟ قلت لها راه عندي فيديو غنوري لك، قال لي نشوف، وريتو ليه، هو يقولها له بنتها، قال لي راه لا السيد راه كيهضر معقول، راه كاين فيديو موثق. وهي تعيط لي هي في التليفون، قالت لي انس غنقسم لك فمي بالله العلي العظيم، ومشيتي حتى لذاك الفيديو عطيتيه للبوليس ولا رفعتي بيا شي شكاية على الخيانة الزوجية، غنتحر انا وولادك. بهذه العبارة راه رجعوا للمكالمات وشوفوا كلشي على الحقيقة تاعو، راه كلشي كاين في المكالمات. انا ما كذبش عليك، السيدة عندها سوابق في الانتحار، فايته منتحره من ال deuxième étage، الطابق الثاني في شارع واد حدا مدرسه الاحرار، مشيو سولوا وشوفوا واش كاين. عندها سوابق في فايته عندها سوابق في الانتحار، طايحة من ال deuxième étage. علاش؟ العلم كيبقى عند الله سبحانه وتعالى. شوف ربي اللي كيعلم، بنادم باش تدخل له في دماغه، بعدا بنادم عنده ديك الفكرة باش ينتحر عنده ساهله، فايت كيكون عنده سوابق، عنده داكشي ساهل. انا ملي قالت لي راه ولادي هادو واش غتمشي تقتلهم ليا؟ علاش؟ انت بغيتي الفساد، سير اختي الله يبسع مني، الله يبعد بلاي على بلاك، صافي هادشي اللي كاين. ما تقتل ليا ولادي لا. شنو من بعد رفعتي بها الشكاية؟ من بعد قالت لي هكاك سكت، جيت كنتخبط، جا باها، جات ديك مولا الدار اللي كاينين عندها، قالت لي واش هادشي كتقول؟ قلت لها ودي راه هادشي اللي كاين. قالت لي واش بصح؟ قلت لها راه انا صورت هادشي اللي كاين. قالت لي انا مزوقه فيك، اش بغيتي عندها؟ خلينا نمشي بحالها، ديروا معاها شي طلاق اتفاقي ولا شي حاجة، ودخلوا في خيط، دخلوا بيناتنا بخيط ابيض. وهذه اش كدير؟ كتسترش فيها بحال انا وليت كنهدد فيها. مشات دارت واحد الشكاية هي الاولى، سبقتني زعما ياك، ضربني بكا وسبقني وشكا، ولات دابا هي الضحية وانا هو الظالم. اش دارت؟ مشات دارت واحد الشكاية كتقول فيها انا مصاحب مع مولا الدار، مولا الدار اللي كبر مني ب 17 عام، انا عندي 22 عام في عمري، مولا الدار عندها 46 عام في عمرها. شوفي الفرق اللي كاين بيني وبين مولا الدار، كيف يعقل؟ واش انا غادي نخلي ولادي مشتين ونمشي نتبع مراة بولادها؟ واش هاد التسطيه ولا الحماق هذا؟ قالت لهم لا راه هادو علاقة بمولا الدار، مشات دارت لي خيانة زوجيه وانا نصبت عليها، درت لها واحد الكمين واتفقت انا ومولا الدار ودرنا لها واحد سميتو زعما شي حاجة كتخضر، فهمتي؟ شي حاجة كتخضر، انا فاس ولا ما جرت التخربيق، درتها ليها زعما انا وهذاك صاحبها، مشيت زعما تصاحبت معاه وكل شيء، فهمتي؟ ودرنا ليه داكشي ديال سلو باش نخضروه، باش نجيو نطيحوها في الفخ. علاش؟ باش تطلق فابور، نجيو نديرو على واحد الحجة نقول هادشي تصورناك نهدوك به، بحال كتبتزها، فهمتي؟ وكلشي كذوب اخي، اقسم لك بالله العلي العظيم. شوف انا واحد من الناس اللي كيقولوا الله اعلم على كل حاجة، ولكن اللي شافتها عينيه كنقولش على الله اعلم، كاينه. انا شفت عليها الخيانة بعينيها. هاد السيد هذا électricien، هو كان كيتردد على الدار نيت ديال السيدة هادي، كيخدم في الضوء، ما خدامش، لا خدام في الضوء électricien. تصنت انا جاك كل حاجة، انا جاك كل حاجة بالقوام ديالها. كيخدم هو électricien، كيجي للدار كيصاوب هذاك الشيء التخربيق في الدار، هو خاطر كل خاطر كنشوفو كيجي تما، انا كنشوفو تما. هي ما كذبت عليا، قالت لك اودي كيخدم في الاذاعة، وانا عرفت القصة ديالو، ما كاين لا اذاعة لا وسيط، خدامه électricien كيصاوب الفن ديال الديكور وصافي، هادشي اللي كاين. اما خدامه في الاذاعة ديال عين الشق. انا جايك الهضرة. اما عيطت لي قالت لي حتى هي ملي حصلتها وحطيت امر الواقع، قالت لي انس وجد كفنك، بهاد العبارة وجد كفنك، زعما الا مشيتي حتى درتي شي شكاية ضد بنتي ولا شي حاجة وجد الكفن تاعك. كيولاو كيهدوا فيها. علاش؟ على قبل قالت لك انا اسيدي حيد داك الفيديو وداك التخربيق. قلت لها الفيديو انا ما عندي، انا درتو ياك، انا بغيت غير باش نعرف اش كتسوى، صافي راه ملي عرفت اش كتسوى سالينا. ومشات عرفت بيا شكاية، وانا مشيت انا درت شكاية ديال الخيانة الزوجية. الغريب في الامر الشكاية ديالي انا تغتصبت فيها، كتمشات الشرطة القضائية هزوها لها حول الامن العمومي، وهما الشكاية ديالها تصنتوا ليها، ومشات دات لي حوايجي من دار امها وصاحبتهم، صاحبه ولدها باركه معاهم في الدار حتى هي وولدها، هما ثلاثه، جاو داو لي حوايجي من الدار، الاثاث ديال الدار ديال اللي كنت هزيت من دار ديتهم من الدار عند الوالد، وداو لي الفلوس وداو لي كلشي. ودرت شكاية عند وكيل جلاله الملك واغتصبت فيها حتى هي، ما تصنتوش ليا فيها البوليس. البوليس يلاه مشاو تصنتوا ليها، هي جاي كتقول لهم واحد الحكاية واحد القصة واحد زعما راه هذاك الشيء اللي كتعاود هي، والله القسم كنت تشوف تقول فيلم هذا. مشينا انا والسيدة جبناها، اتفقنا عليها خطه، زعما ما فهمش هادشي سطيك. هو كيقول كيأكد الهضرة اللي كتقول هي، اتفقوا بجوج على كلمة واحده، غير هما عندهم تناقض في الخطاب. واحد كيقول لهم، هي كتقول كتعترف بانها كانت بركت في القهوه، كانت فعلا كاين القهوه، هو ما كيقول لك لا ما كاينش قهوه. شوية كيقول لهم لا، انا ومولا الدار اتفقنا وهو مشينا جناها على اساس باش زعما مولا الدار بحال حاشاك بغات، فهمتي، بغات حاشاك بحال بغات، استغفر الله العظيم، خصنا كنهضروا بهاد الهضرة هادي، والله العظيم هادشي الا كيحشم. هي كاين واحد القضية كيقول لك: فلا تقف بما ليس لك به علم فان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنهم مسؤولا. ولكن حاجة ما كتشوفها بعينك راه صافي. راه انبياء الله سبحانه وتعالى طلبوا من الله ليطمئن القلب تاعهم. الفيديو دليت به والفيديو قال لك لا سيدي ما خدوش بعين الاعتبار كاع. كاين تبارك الله الشرطة العلميه، كاين تبارك الله الناس اللي عندنا في البلاد، في الناس ديال الامن، كاين تبارك الله راه كيعرفوا العجب. راه الفيديو عطيتو الناس ديال القضاء ديال سيدي عثمان، ومشاو وداروا داكشي اللي قالوا، داكشي اللي بغات تقولوا دارتو، بحال انا خدرتها. ومشات تصنت ليها داك السي، واحد البوليسي كاين تما في سيدي عثمان في ال quatrième، ال commissariat ديال ال quatrième، ومشات ولات معتقله فيها السيدة مولا الدار، وتا انا ولات بغا نتعتقل. هادشي راه كيدخل العجب باش تعرف الثغرات وكيستغلوا النفوذ. وهي امها قالت لي في التليفون، قالت لي انا غنبيع على، قالت لي الطوموبيل وما نخلي ما نبيع على، قالت لي والله قالت لي تندخلك للحبس. ومشاو فعلا هزوا الشيك ديالي، مشاو عمروه، عطاو لواحد السيد خدام معايا في الطاكسي ودفع لي مليون، وال signature ماشي هي هذيك. وراه الشكاية عند الناس ديال 24 ديال 24، الدائرة 24. ومشيت وديت الفيديو تما وشافوه الناس، وندير déclaration، لقيت انا اللي مبحوث عليها. عارف وليت كنقلب على الناس نخلص ليهم في الفلوس، وعارف حيدت الشيك، وباقي دابا الشيك اخر انا كنخلص فيه مليون ونص كل خاطره. كندي للسيد، درت مع واحد بدي كدير لي 3000 درهم. كنطالب الناس المسؤولين، على راسهم صاحب جلاله الملك محمد السادس نصر الله وايده، والناس المسؤولين ياخذوا لي حقي. انا تغتصبت فيه، انا المرتي حصلتها في خيانة زوجيه، فيديو يوثق ما اقول. الا كانت السيدة مخدره راه الفيديو هو كيبين. الا كانت مخدره راه كاينه الشرطة علميه، ما كاينش شرطه علميه؟ كاينه شرطه علميه. الا كانت مخدره ها انا ما باغيش الحبس، انا باغي الاعدام. نقول لك بكل صراحه، الا كنت انا درت هادشي ورطتها فيه، واش كاين شي واحد يبغي في مرته الهلاك؟ وانا يلاه تزيد عندي دري، وانت راه كالعلاقه كي كتعرفي العلاقة المراة مع راجلها وحامله ويلا ولدت، كي كتكون العلاقه؟ راه كاين الصور عندي مع ولادي، راه ما خصنا الحمد لله. انا فعلا ما كندخلش الدار بالليل، ولكن انا خدام في الطاكسي اختي. حنا بالليل كنمشيو نهزو المواطنين، راه كنمشيو نخدمو ونترزقوا على الله. علاش غنمشي نخدم؟ راه عندي حرفه الطاكسي اللي عندي، ولكن على قبل انا شيفور ديال الطاكسي تغتصبت.